السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي مالك عجولة من فلسطين، أدرس هندسة صناعية في جامعة شرق البحر المتوسط، وأنا حاب أنقل لكم اليوم تجربتي التعليمية والحياتية خلال 4 سنين اللي عشتهم في هذه الجامعة وفي هذه البلد. هاي الجامعة موجودة في جزيرة اسمها قبرص الشمالية، أو ما تعرف به جمهورية قبرص الشمالية التركية. هذه الجزيرة مقسمة إلى قسمين، قسم شمالي تركي أي تابع لدولة تركيا، وقسم جنوبي يوناني تابع لدولة اليونان. تعتبر اللغة التركية هي اللغة الرسمية لهذا الجزء، ويتكلم بعض سكان هذه الجزيرة باللغة الإنجليزية. آلية الدخول إلى هذه البلد هي عن طريق مطار، أي مطار في تركيا، إلى مطار إيرجان في قبرص التركية، وغالبية الطلاب ما يستخدمون مطار أتاتورك في اسطنبول أو مطار أنقرة للمجيء إلى مطار اسمه إيرجان في قبرص التركية. تواجد هذه الجامعة في مدينة فاماغوستا، وأغلبية سكان هذه المدينة هم من الطلاب، وبالتالي فهي هادئة جدا مقارنة مع المدن التركية الكبيرة كاسطنبول وأنقرة. تعتبر جامعة شرق البحر المتوسط هي أقوى جامعة في قبرص التركية حسب التصنيفات المحلية والعالمية، حيث أنها تحتوي هذه الجامعة على اعترافات عالمية كثيرة كالاعتراف الأمريكي الإيبت كريديتيشن، اعتراف اتحاد الدول الأوروبية كالEUA، واتحاد جامعات العالم الإسلامي، والكثير من الاعترافات والعضوية. سيتم الإشارة إلى قائمة العضوية والاعترافات المحلية والدولية المعترفة بجودة التعليم في هذه الجامعة.